السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على عباءه الفراشة، كيف كتشوفوا معايا اللي كتجي على هذا الشكل في اللبسه ديالها، كتجي غزاله مناسبة لجميع المقاسات. بالنسبة للوينات اللي كاينين فيها، كاين الازرق ملكي اللي لابسه لكم دابا، كاين الموطار، كاين موف مفتوح، كاين موف مغلوق، كاين bleu ciel مغلوق، وكاين ال bleu ciel مفتوح، كاين noir، كاين لون خرشوفي، كاين لون ال grenat، كاين الياجوري مفتوح، كاين ال bleu jean، كاين الترابي مفتوح، كاين الخزي، كاين bleu marine، كاين البنات هاد ال vert pétrole، وكاين هاد l'orange مغلوق. المهم بالنسبة للناس اللي كيسولوا على المحل فين كاين، المحل كاين في مدينة المحمدية، وكنديروا التوصيل لجميع المدن. طريقه الطلب، فكتصيفطوا لنا screen ديال الموديل اللي بغيتو عبر الواتساب او رسالة في انستغرام، كنأكدوا معكم الطلب، وراه الدفع عند الاستلام، تكتوصلكم la commande، تاخذوها وتتخلصوا. هادشي اللي كاين. مرحبا بكم كاملين.